السلام عليكم. طب يا اخوانا، يعني منتخب مصر خرج من البطولة كالعادة. بس المرة دي بقى الفرق في حاجة. الفرق المرة دي انا كنت فاكر ان احنا الاداء اللي قدمناه في بطولة افريقيا 2019 مع اجيري اللي كان في مصر هنا كان اوسخ اداء احنا قدمناه. لا، طلع في اداء اوسخ منه. اه. انت خارج من دور ال 16 في بطولة انت لعبت فيها 4 فرق بالظبط. لعبت فيها موزمبيق، ولعبت فيها غانا في أسوأ حالاتها، ولعبت كاب فيردي للراس الأخضر، ولعبت الكونغو. ما عرفتش تكسب ولا فرقة فيهم. ولو كنت كسبت الكونغو النهارده، شوف بقى متيسرة معاك ازاي. انت هتروح تلعب غينيا في دور الثمانية، يعني انت هتلاقي نفسك في نص النهائي كده زي السلام عليكم. يعني النهارده انا كنت متوقع المنتخب هيكسب له 2-3-0. خلاص بقى احنا اتعلمنا واتقرصنا بقى من العك اللي عكناه في دور ال 16، وقلنا بقى الادوار الاقصائيه اللي عكناه في دور المجموعات، وقلنا بقى خلاص الادوار الاقصائيه دي خلاص بقى ايه، هنتعلم. واحنا في الادوار الاقصائيه ما عندناش يوم مرحمين. لكن بتشوف اداء بسم الله ما شاء الله زي الزفت. بص بقى، يعني ايه، بص يعني انا بحاول انتقي الكلام، فارجوك سامحني لو طلعت مني حاجه كده ولا كده. سامحني والله، انا بحاول انقي كلامي. بس انا والله محروق دمي، محروق دمي ومحبط لدرجه ان انا اقسم بالله ما كنت عايز اقوم اصور حاجه اصلا. والله يا اخي. بس قلت اطلع اقول اي حاجه عشان ايه ما انامش كده. ما انا لو نمت كده عشان شويه العرر دول هجلط. طب وليه؟ حرام. والعيال انا مش بتكلم على اللعيبه على فكره، انا بتكلم على اللي ماسكين الكوره في مصر. اللعيبه يعني ماتش موزمبيق احنا مش شايفين لعيبه خالص. الشوط الاولاني من مباراه غانا احنا مش شايفين ولا لعيبه ولا مدرب. احنا بدايه من الشوط الثاني في ماتش غانا وانت طالع انا شايف لعيبه، شايف لعيبه حاسس انها ممكن عندها حاجه بتقولها، عندها حاجه بتعملها. يعني حاسس ان في لعيبه لا والله عايزه تكسب بطوله، عايزه تعمل حاجه، عايزه تفرح الناس. لكن مش شايف مدرب، هو مش شايف اتحاد كوره. والقصه مش في فيتوريا يا جماعه، يعني القصه مش في فيتوريا بس. انت لو متخيل ان احنا اصلا عارف اللي هيحصل بكره ايه. اللي هيحصل بكره ان احنا ما بنتعلمش، هو نفس السكريبت المحفوظ. احنا هنقيل فيتوريا، استاذ جمال علام والعصابه بتاعته هتفضل موجوده زي ما هي بالنص. هم هيفضلوا موجودين، نفس العصابه اللي في اتحاد الكوره دي هتفضل موجوده، بتوع السبوبه. وهنمشي فيتوريا بس خلاص كده. ما احنا لازم كبش فيلم، ما هو لازم واحد يطلع للاعلام يقطعوا ميتين اهله. ما احنا هنقطع في مين؟ ها؟ ما احنا لازم نقطع في الراجل بس. لكن هنطلع نقول ان احنا عندنا منظومه وحشه؟ لا يا جدع، انت هتهرج. احنا زي الفل، احنا المنظومه احنا المنظومه صح الصح. احنا كانت المشكله في الراجل. معلش يا جماعه، احنا اسفين والله. اختيارنا ما كانش احسن حاجه. الراجل والله كان بيأدي في الوديات كويس، ما اعرفش ايه اللي حصل فيه. لكن انت هتطلع تقول ان منظومتك وحشه؟ لا يا راجل عيب، ما تصغرناش. احنا هتفرج على الناس، هنقعد نقطع في بعض قدام الناس؟ ما ينفعش. ده السكريبت اللي هيحصل بنسبه كبيره. يعني لو عندكم ذرة دم، يعني لو عندكم ذرة دم حاسبوا نفسكم بس. يعني احتراما للناس، للشعب ده. بص انا هقولك على حاجة، طول ما الكورة بتاعت الشعب، بتاعت الجمهور، بتاعت الناس اللي بتنزل على القهوة تتفرج على الماتش في مصر، ربنا بيكرم. طول ما احنا عاملين اعتبار للناس دي، الناس اللي قاعدة مرصرصة في التلج لحد الساعة 1 بالليل عشان يتفرجوا على المنتخب ده، طول ما انت عامل حساب للناس دي ربنا هيكرمك. طول ما انت مش عامل حساب للناس دي، وفي شلالية وفي محسوبية وفي حاجات كتير جدا بتحصل، عمر ربنا ما هيكرمك. عمر ما ربنا هيكرمك. مفيش اصعب من اللي حصل في 2019، البطولة على ارضك وجوه ملعبك والكلام ده كله، طلع تعمل للناس كده من اللعيبة. اللعيبة كانت زعلانة من الجمهور. يعني انا والله العظيم انا صعبان عليا، بس مش اكتر ولا اقل. واحد عنده شغل بكره الصبح تلاقيه مرمي في شغله، طلعان عينه وطفحان الكوته، وقعد لحد الساعه 1 بالليل في القهوه في التلج اللي احنا فيه ده عشان يتفرج على دول. قول لي انت بقى، يعني ده ما يصعبش عليك؟ ده يعني ده، ما هو الكوره المفروض معموله للناس دي. الناس دي ما بتصعبش عليكم؟ والله العظيم ما بهزرش، الناس دي ما بتصعبش عليكم؟ الناس اللي قاعده لحد الساعه 1 بالليل في التلج ده في الشارع دلوقتي عشان يتفرج على الماتش، قاعده على القهوه،
الناس دي مش صعبانه عليكم؟ جايب لي مدرب بيجرب فينا في افريقيا، مدرب بيجرب فينا احنا، اقسم بالله العظيم ما يعرف امكانيات لعيبته ايه. يا اخي والله العظيم من تغييراته النهارده والمصحف الشريف ما يعرف امكانيات لعيبته ايه، ما يعرفش. مش هتكلم على قايمه ولاعيبه متاخده كده ولاعيبه متاخده عشان اصحاب فلان ومش هتكلم على فلان وفلان. خلاص اللي حصل حصل. وهي مش غلطه الراجل لوحده عشان بس نبقى متفقين مع بعض يعني. انت غلطتك في منظومه الكوره في مصر. قيس بقى على كده حاجات كتير قوي، قيس على كده بقى حوار البيل اللي خرج وساب المنتخب ومشي راح ليفربول يتعالج هناك وطريقه الاعلان نفسها اللي تم الاعلان بيها ان احنا نبقى عارفين من بره. يعني اتحاد الكوره بتاعك ما قالش، انت عرفت من الراجل، عرفت من يورجن كلوب. يعني اول واحد جه قال لنا يورجن كلوب. ها على لعيبه مضمومه للمنتخب كده ما تعرفش دول جايين منين. على اختيارات لفيتوريا اصلا. وانت المفروض بقى انت عايز مدرب بقى تمام على اصلا معدل اعمار المنتخب يا معلم. انت تاني اكبر معدل اعمار في البطوله. يعني انت بقالك سنه ونص كمدرب لمنتخب مصر مفيش لاعب واحد ربنا يخش جوه المنظومه دي كده، لعيب صغير ناشئ كده. انت عندك منتخب اولمبي محترم والله، مفيش لعيب يوحد ربنا دخلته على المنتخب عملت له اضافه. مفيش. احنا تاني اكبر معدل اعمار في البطوله بعد راس الاخضر. هل انت كده بتعد منتخب لكاس العالم اللي انت بتتكلم انت جاي علشانه 2026؟ مفيش. مين في هقول لك بلاش سيدي كاس العالم، انا اسف يا جماعه. مين في اللعيبه دي ممكن تلعب بطوله افريقيا اللي جايه؟ مين؟ مفيش. هتلاقيهم 2 3 4 هيلعبوا بطوله افريقيا اللي جايه ويبقى كلهم كاسرين ال30 والباقي كله مش هيلعبوا. فانت ما فيش يا باشا، انت على الله ان شاء الله. يلا يا عم لم لي 27 28 لاعب وارميهم جوه ونشوف هنعمل ايه. طب ده احنا يعني يا راجل، ده احنا كوبر وكيروش اللي كنا بنتريق عليهم، الناس دي كانت فيه تكتيك، في جمله بتتعمل، عارف ان يعني ببقى انا نازل عارف ان المنتخب هيدافع النهارده. خلاص احنا عارفين المنتخب بيدافع. انا والمصحف عارف المنتخب هيعمل ايه. يعني والمصحف الشريف انت نازل، هل انت عندك معلومه؟ هل انت عارف المنتخب النهارده هيلعب ازاي؟ طريقه لعب المنتخب هتعمل ايه؟ هتنزل تضغط فهتجيب جولين في الاول وتخلص الماتش، ولا هتنزل تدافع وتلعب كاونتر اتاك، ولا هتعمل ايه؟ احنا على الله. نزلهم يا باشا يخشوا يحنكشوا ونشوف هنعمل ايه. ف والله العظيم حرام، والله العظيم حرام حرقة الدم اللي احنا فيها علشان الناس اصلا احنا مش في دماغهم. وهنا انا مش بتكلم على لعيبه، انا بتكلم على منظومه الكوره في مصر. احنا مش في دماغ الناس دي، وطول ما احنا مش في دماغكم ربنا مش هيكرمكم والله العظيم. هو حسن شحاته والجيل الذهبي لمنتخب مصر يعني ربنا كرم الناس دي ليه؟ عشان احنا كنا في دماغهم. الناس اللي بتنزل تدفع على القهوه فلوس وتنزل تقعد في البرد تتفرج على الماتشات، احنا كنا في دماغ الناس دي. كرة القدم طول ما هي للشعب ربنا هيكرمك، قيسها كده. طول ما انتوا عاملينها لمصالح شخصية والتسببات والفساد وحكوا طلعت وبقت حاجة تقرف، عمر ربنا هيكرمكم. بس انا بفهمك عشان انت ان شاء الله بكره هتلاقي الكلام ده بيتقال. احنا هنحاسب فيتوريا جامد يا جماعه وهنديله علقه بنت لذينه، خد بالكم، وهنحاسب اللعيبه واحتمال نمشي فيتوريا. بس احنا قاعدين، احنا هنمشي وهنسيب السبوه لمين؟ وهنسيبها لمين اصلا؟ ما ينفعش نمشي يا جماعه. استاذ جمال علام هيمشي ايه يا اخوانا؟ ده انتوا لو عندكم ذره دم تمشوا بالمصحف الشريف، انتوا لو عندكم ذره دم تمشوا، لكن ده مش هيحصل عشان السبوه ما تروحش. فعادي فكك، متشغلش بالك وما تنكدش على نفسك يا معلم. عادي، ما يستاهلوش اصلا تتنكد على نفسك، والله العظيم ما يستاهلوا. يعني اما كانوا مقموصين ان الناس بطلت تشجعهم، حتى الكامبينز اللي نازله كلها من كل الشركات، سواء شركات تليفون، شركات ايا كان الشركات، ايه ان احنا عايزين بقى ايه نرجع العلاقه بين الجمهور واللعيبه تاني.
طب ما الناس لها حق تقرف منكم. وانتوا وريتوا الناس الجيل ده عمل ايه للكره المصريه؟ انتوا عملتوا ايه للكره المصريه؟ مش فاهم يا راجل. ده احنا حتى لما خرجنا البطولتين اللي فاتوا من النهائي، يا عم ماشي يا عم، يا عم حتى الناس كانت واقفه في صفكم شويه، لكن انتوا ايه ده؟ والبطوله مقسومه لك والمصحف. والله يعني والله العظيم كانت الناس بتتريق لما بقول ان البطوله، تحس ان البطوله عايزانا. البطوله عايزانا والله. انت لعبت مين يا ابني؟ انت لعبت موزمبيق وغانا في اسوأ نسخه من غانا والراس الاخضر، وكنت هتلاعب الكونغو النهارده. المفروض يعني انك تنزل تديهم علقه كوره محترمه. هتلاعب غينيا، هوب هتلاقي نفسك في نص النهائي، وبعد كده بقى بيفضل لك ماتشين بقى تشوف هنعمل فيهم ايه. يعني انت كنت توصل نص النهائي كده وانت سالت ايدك وانت شافت بطنك كده، وعادي توصل نص النهائي. لكن انت هتقارن نفسك، هل احنا هنقارن نفسنا بالمنتخبات المحترمه المنظمه اللي عندها منظومه محترمه، اللي مفكره وعامله خطط وعامله تاكتكس وفي جمل بتتعمل وفي منظومه بتتعمل؟ لا، حرام. ربنا ما بيضيعش تعب حد. ربنا ما بيضيعش تعب حد. احنا ما تعبناش، احنا ما فكرناش اصلا نتعب. يعني احنا اصلا ما انا مش هتكلم معاك النهارده ولا في ماتش ولا في تاكتكس ولا مين عمل ايه ولا مين خلى ايه ولا مين كويس ولا مين وحش. بكلمك بقى في المنظومه من فوق كده. احنا ما تعبناش والله. لا، عشان كده ربنا ما كرمناه. يعني احنا، ما هي يا جماعه لو بالفهلوه ما كانش حد غلبين. هي مش فهلوه. في فرق عندها تاكتكس وعندها منظومه وعندها لعيبه وبتطلع لعيبه وعامله تحضير كويس للبطوله دي وعامله تحضير كويس للبطوله اللي جايه وعايزين يوصلوا كاس عالم وعاملين. انت ما فيش يا باشا. يا جدع بقول لك، انت معدل الاعمار اللي عندك تاني اكبر معدل اعمار في البطوله. يعني انت مش بتفكر، مش هقول لك بقى لل 2026، مش بتفكر للسنه اللي جايه. انت ما عندكش واحد في المنتخب انت ضفته للمنتخب. ما فيش واحد حتى انت قلت بقى الواد ده شكله كويس ما نجيبه. ما فيش. ما عملتش كده. فانت ما فكرتش، ما عملتش معسكر عدل. هل انت عملت معسكر عدل قبل البطوله؟ هل المعلمين اللي في المنتخب دول يعني في بعض اللعيبه معلم، يعني معلمين، من غير ما اجيب سيره حد، يعني في بعض اللعيبه معلمين في المنتخب، هم اللي بيتحكموا في المنتخب. يا راجل اقسم بالله العظيم في لعيبه بتختار لعيبه جوه المنتخب، وفي لعيبه اتضمت للقائمه دي عشان هم اصحاب لعيبه. عايز حاجه تاني؟ طبيعي ربنا مش هيكرمك. انا ربنا يكرمني ليه وانا ما بفكرش وما بتعبش وما بجتهدش ومش عامل اللي عليا؟ ملهاش علاقه بقى انت ايه ولا انت مين. اصل احنا طول ما احنا قاعدين، احنا منتخب مصر صاحب ال7 بطولات يا جماعه، واحنا اخر بطوله واخدينها من 14 سنه. وضاربين المدرب الوطني بالجزمه. يعني احنا ضاربين المدرب الوطني ده خلاص مفيش حاجه اسمها مدرب وطني. احنا لازم نجيب مدرب بتقول ايه ده؟ والله العظيم حلال فيه يقبض بالجنيه. والله العظيم بعد اللي عمله ده نقبضه بالجنيه مش بالدولار. ايه يا جماعه؟ ورغم ان احنا اخر انجاز عملناه كان مع مدرب وطني، مدرب محلي يعني عادي، بس كان عادي بيسيطر على اللعيبه، عنده دم. الناس كان عندها دم، اللعيبه نفسها كان عندها دم، المنظومه كان عندها دم، كانوا بيفكروا في الراجل الغلبان اللي قاعد على القهوه. لكن طول ما انتوا بتفكروا في المصلحه والسبوبه والشو، والله العظيم عمر ربنا يكرمنا، ولا البطوله دي ولا اللي جايه ولا كاس عالم ولا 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 ولا. فما تحرقش دمك يعني، سيب لله وما تحرقش دمك. خش نام يا عم، عندك بكره شغل. السلام عليكم.